الحمد لله والشكر. التقاعد هذا كيلو خيار وكيلو طماطة، هذا التقاعد. هاي ما شاء الله التربية، شمر دفاتر وكتب بالشوارع. يا مش تقشف. اها ولك اخذ للبيت، ما عندي. هي ابتلينا الدنيا غبرة، هي الدنيا غبرة غبرة، بس ابتلينا اياها وهذا ابتلينا. ابتلينا بطيبه جابت بس مشاكل، قلب صافي جنة جاهل، عين صلفه ودمع سايل، دنيا بينا تمشي سرعة وماكو نازل، قلب صافي جنة جاهل، عين صلفه ودمع سايل، دنيا بينا تمشي سرعة وماكو نازل، وضاع العمر بالخوف شفنا وبعد شنشوف. ما عبيس عبيس الله يساعدك. هلا عمولة. هاي كتبك هاي؟ ايه. جا وين مشمرة بالشارع؟ عمي. ها ايش بيك؟ مضروب دب عمنا، تعال اشتري. لا سوى علي فضل، دشر لك انا قاعد صير مؤدب شوية. انا قاعد يا ضربك دبه ولك. هذا اللي يبيع غاز بالعربانه اللي يشكشك له، وهذا حاط اغنية العشق الممنوع. لا عمي، يا غاز يا دبه يا عشق ممنوع، الكبد الكبد. الكبد؟ بس الكبد، بس فهمني الكبد، هذا الدولاب وشنو الكبد؟ لا عمي القلب القلب. القلب؟ ايه. بس انت عشقي؟ ايه. وين كنت تقول؟ توعدنا البارحة. ايه. وعلى اساس نروح للزوراء. للزوراء، خوش. الزوراء نتواعد يم القرد. اي مو انت قرد، شو القرد وين نتواعد يم القرد؟ إيه؟ شو ما وعدت يم الاسد ابو خميس؟ لا عمي يا اسد، احنا على قد حالنا. عافية قريت انت. ايه وعدت. وعد، رحت هسه يجي. ايه؟ بعد شوية يجي. إيه؟ صارت ساعة، نص ساعة، اكثر من ساعة، إيه؟ ما اجى. ما اجى. انضرب الدبة. انضرب الدب بي سوى شو؟ قلب قلب؟ ايه قلب قلب، وين وين غايب علي يومين. انت تحفظ هاي الاغاني، ما تعرف تحفظ دفاترك. يا دفاتر قواعد اللغة العربية. إيه؟ يا عربية. لا ولك لغة عربية هاي. والتربية الوطنية، إيه؟ وين الوطنية؟ يا وطن يا باقي الوطن كله. ميس لا تحكي بالسياسة ولا. لا سياسة. لا يسمعنا واحد من البرلمان. من وين؟ يرفع علينا دعوه. إيه؟ واحنا ما شاء الله دعاوينا معره بشرك. إيه؟ ايه؟ بقوا الوطن. بقوا صفرات صفر يبا شايل هموم الوطن انت عبيس. اي والله. كانت ليش قاعد ما رحت للبيت اذا مضروب دبه؟ حتى يجون يطلعون من المدرسة وانا اطبق وياهم. طلعون من المدرسة الطلاب وانت تروح وياهم. أه. على اساس انت كنت بالدوام. أه. وتروح تقوم تصبوا لك أه. تعبان بالدوام، وابوك يعطيك مصرف يشتغل ويتعب على مود انت تشرد. انت ليش ما تحب المدرسة؟ عمي يا مدرسه بقت مدرسه، بقت دوام، يقول لك تعال اقرا وطنية، اقرا عربي، اقرا كيمياء، اقرا فيزياء، شقرا فيزياء، اقرا حاسوب. والله يا عمي وانت اي يا عمك ناعم، وانت هسه تاثرت كلش بهاي الاشياء. إيه طبعا. لا عشان عمي إيه ادرس حتى تنجح، ادرس حتى تنجح. زين انت ماكل شارب؟ لا. شنو رايك هاي التقاعد مال عمك؟ يلا طلعت له خيارات وطماطات، هاك علس لك خياره والله كريم. بيع بيع. شنو رايك بال 55؟ لا 55 مو على التقاعد. 55 هسه من اخليه يلعب على ظهرك اعدل يمني؟ ايه. ما؟ لا. اقعد وجهك اصفر. عقل راح تمشي للزوراء؟ القريد شلونه؟ 500. 500؟ فلوس الدنيا. على مودها. خاف ما عاد غيرك عبيس. عبيس انت طولك ثلاث قنادر وتحب؟ شو شبعت عبيس؟ تحضر لل 55 راح اخليه يلعب على ظهرك. يا دمزز على هالدقه. ها طوله وما عاد الكبد، ولك يا كبد يا بطيخ، احنا بيا حال، حال الضيف. هاي الطلاب لا تعلمونهم وخلينا بالشارع. صدقت شديد. وهذا مبارك تقاعدكم. طماطه وخيارات. انا ابو دفاتر عافية، ولك تعال يا بيس.